ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده بقى فيديو جديد. حطي لايك للفيديو واشتركي معايا في القناه وفعلي الجرس. اهم حاجه تدوسي على كلمه الكل علشان كل ما انزل فيديو يجيلك اشعار ان انا نزلت فيديو جديد، فادخلي بسرعه بسرعه اتفرجي عليه. النهارده بقى طبعا هنقف في المطبخ مع بعض كده، نشوف هنعمل ايه مع بعض. بصوا، انا فتحت الكاميرا وقلت بقى ايه، زي ما تيجي تيجي. انا كده كده ما كنتش حابه اصور، لان انا يعني عارفه ان انتوا زهقتوا من وقفه المطبخ وكده. بس ده حال اي ست، يعني ان يعني دايما وقفتها بتكون في المطبخ، يعني اكتر حاجه بتقف فيها كده او بتشتغل فيها هو المطبخ. تمام كده. فانا لما يبقى في روتين بصوره وانا بنظف كده يعني. فانا طبعا مش كل يوم بنظف يعني الشقه وكده، يعني مش كل يوم بتتبهدل بصراحه. فيعني اغلبيه الوقت بيبقى شغلي كله في المطبخ، بس لان الشقه عندي بتبقى نظيفه وكده. فمش هطلع يعني ايه تبقى حاجه نظيفه وابهدلها واجي ايه منظفاها قدامكم وكده. فانا الحاجه بصراحه لما بتكون بس عايزه تتنضف حاجه هعملها بطلع اصورها لكم وبكمل يومي معاكم في المطبخ. انا هنا كنت بوريكم اللي هي الازازه الكبيره دي. بصوا، جميله جدا جدا، حلوه قوي. هي الازازه بتاعت الازازه دي اللي بيتحط فيها الميه، الميه بتاعت التلاجات دي. بس هم بقى منزلين منها، عملوا لها حنفيه كده يعني. فعجبني شكلها عشان صغير كده، يعني رحت انا ايه شكلها بقى عجبني علشان خاطر صغيره كده وما بتاخدش يعني ايه. انا ما بحبش املى ميه كتير. انا كان عندي الكولمان الكبير ده برضو، كنت مطلعاه معاكم في فيديو قبل كده قديم، بس كبير قوي. يعني مضايقني كده، ملوش مكان يعني في المطبخ. فلقيت دي بقى اشتريتها وكده، عجبتني عشان صغيره وفي نفس الوقت رخيصه مش غاليه. هي بحنفية كده، ومن فوق برضو الغطا بتاعها بيتفتح كده، بيتفتح يعني ايه اكنك بتشربي من ازازة عادي. تمام كده. فانا جبتها بقى وايه، حطيت فيها تلجيتين كده علشان اريح التلاجة شوية من الفتحة. بيفتحوها كتير بسبب المية وياخدوا ازازة ومش عارفة ايه. فانا دي عملتها وحطيتها كده عشان يشربوا منها، وهروح حاطة عليها كوباية زي ما انتم ما شايفين كده. هي حاجة رخيصة ومش غالية، بس بصراحة نفعتني، وكمان يعني ايه هترحم التلاجة شوية بقى من الفتح والقفل. انا اي حاجه بحب يا اشتريها اوريها لكم، حتى لو حاجه بسيطه خالص. هنقعد بقى نعمل مع بعض النهارده. هنعمل مع بعض النهارده مكرونه، بس بقى باللي هي بالصوص الابيض كده، بالكريمه البيضه، بكريمه الطبخ يعني. مطلوبه مني بقالها كتير كتير قوي، يعني ابني بيحبها فكان طالبها مني. كل ما اجي اعمل مكرونه عاديه يقول لي انت تعمليها اللي هي بالكريمه البيضاء، اقول له لا فيزعل. فقلت بقى اعملها معاكم النهارده كده، وافتح الكاميرا بقى وايه، وزي ما تيجي تيجي اغسل اي حاجه قدامكم واشوف هعمل ايه يعني. يعني الفيديو ده طبيعي طبيعي طبيعي، انا فتحت الكاميرا كده ونسيت نفسي بقى ايه في الفيديو. تمام كده. عايزاكي بس تحطي لي كده اللايك وتعالى اقول لك انا عملت ايه. حطيت هنا بقى فلفل اسود، وحطيت معلقتين كبار من الزبادي، وحطيت كان عندي باربيكيو، كان عندي كاتشب، حطيت من كل حاجه معلقه. وكمان كانت عندي مايونيز، حطيت برضو معلقه كده. ودي شاورما اللي هي الفراخ، يعني بانيه بس انا مقطعاه قطع صغيره كده عشان اعملها شاورما. تمام كده. انا ما كنتش حاطاها في كوبايه، انا كنت حاطاها في المصفى اللي هي بتصفي شبه اللي هي عامله زي الكوبايه كده يعني. فحطيتها فيها ورحت حطاها في طبق علشان تصفي الميه كلها، لان انا عايزاها تبقى ما فيهاش ميه علشان تشرب التتبيله. تمام كده. التتبيله بتاعتنا كانت عباره عن معلقتين من الزبادي، ومعلقه من الباربيكيو، معلقه من الكاتشب، معلقه من المستردة، معلقه من المايونيز، التوابل اللي هي الحاجات اللي عندك دي بتحطي منها. تمام. ورحت حاطه فلفل اسود وبس كده. ورحت شلتهم في التلاجة ايه عشان خاطر يشربوا شويه من بعض كده من التتبيله، وطبعا الملح. سبتهم بقى كده شويه في التلاجة علشان برضو التتبيله كده ايه تعمل مفعولة شويه مع الشاورما، مع اللي هي البانيه. وكان عندي ترمس بقالي كتير عايزه اعمله، كان عندي يعني وكده، كنت جايباه بقالي يجي اسبوع وشايلاه في السباته. فقلت بالمره ايه، انا كده كده خلاص مش هعمل الاكل دلوقتي، يعني لسه قدامي شويه عشان سايبه البانيه يعني اللي هي الشاورما في التلاجة شويه علشان خاطر التتبيله زي ما قلت لكم. فقلت بقى ايه اسلق الترمس معاكم. كنت عايزه اعمله في العيد وما عملتوش، ما جبتوش اصلا، فجبته بعد العيد. فنقيته كده ورحت بقى حطاه في ميه. انا مش بنقعه كتير يعني، انا يا دوبك بس لحد ما الحله تغلي واجي مسقطها على طول. اوعي تغلي اوعي تنقعي الفول او الترمس، الفول اللي هو المدمس او الترمس في ميه سخنه علشان خاطر القشره هتفك منها
وهتبقى مهريه ومش حلوه خالص. يعني انت لما تيجي بقى تسلقيها هتلاقي القشره كده عملت على وش الميه، علشان طبعا انت نقعتيه في ميه سخنه. فلما تيجي تنقعي الفول المدمس او الترمس يعني، او الحمص او اي حاجه بتنقعيها، ما تنقعهاش ابدا في ميه بتغلي وتسيبيها، هتلاقيها كده فكت من بعضها. طبعا بقى زي ما متعودين مع بعض كده، واحنا واقفين في المطبخ بنغسل المواعين، ولو في اي حاجه في الحوض بنغسلها، ما بنسيبهاش حتى لو معلقه، لان طبق بيجر طبق وحله بتجر حله. يعني فاهمين انتوا؟ اي حاجه اللي بتلاقيها في الحوض كده بتلاقيها كومة صحابه جنبها. فانا على طول كده ايه، اول باول بغسل المواعين. وكمان انا عندي زي ما انتم شايفين كده، لو واخدين بالكم اصلا الميه ضعيفه جدا، انا مشغلاها على اعلى حاجه. فانا عارفه ان انا بعد ما اغسل المواعين واعمل الاكل هلاقي الميه قطعت. هي بتقطع على بالليل عندنا وكده. فمسكت بقى هنا كده الكوبايات والاطباق وكده، غسلتهم وسبتهم يتصفوا، وبعد كده رحت حطاهم في المطبقيه. وطبعا الترمس حطاه في ميه بارده مش ميه سخنه طبعا. وبس كده. وغسلت بقى المصفى اللي كنت عامله فيها الشاورما، غسله طبعا فيها الشاورما بالميه والخل ومظبطاها يعني، وسبتها تتصفى خالص من الميه. تمام كده. بصي وانتي واقفه كده في المطبخ ما تسكتيش، لازما اي حاجه عندك تعمليها، عشان تيجي بقى على بالليل كده يبقى عارفه انت بقى خلاص مش وراك اي حاجه تعمليها. لو سهرانه بقى ولا حاجه، طبعا انت منضفه شقتك وكده. يلا بقى، عايزاكي كده وانت شغاله معايا وانت بتتفرجي عليا، شغلي كده الموبايل اسمعيني حتى، او حطي الموبايل جنبك، ولو وراك اي حاجه اعمليها في المطبخ، او مش شرط في المطبخ بس. يعني عايز تغيري ملايات، عايزه بقى تشغلي الغساله، مكسله كده زي حالاتي، ساعات بكسل كتير. ولما بقعد كده على اليوتيوب اتفرج على روتين ولا حاجه، طبعا ايه بتشجع كده وبقوم اعمل اللي ورايا. فانت بقى لو بتتفرجي عليا كده، قومي شغلي الموبايل واستغلي بقى الوقت ده، ونضفي المطبخ فيه، او شوفي انت لو هتجهزي اكل ولا حاجه، او هتنضفي الشقه. تمام كده. انا هنا بقى رحت غاليه ميه، ورحت نازله بالترمس على طول، هغليه بقى. ولما بغلي الترمس اول ما بيستوي بقى خلاص يعني، تمام، بغير الميه بتاعته مرتين، علشان طبعا الميه اللي اتغلت فيها بتبقى ميه مره كده. يعني عارفين انتوا المراره بتاعت الترمس وكده فبتنزل فيها. فبصوا انا بوريكم ان هو طبعا ايه، ما بياخدش وقت اصلا خالص، ما بياخدش وقت. عقبال اصلا ما خلصت الاكل كان فاضل له ربع ساعه كده ويخلص. فانا هقولك بقى، طبعا اول ما الترمس بتاعك بيستوي كده وبتدوقي واحده تلاقيها خلاص استوت والقشره طالعه منها كده، بسيبه لما يبرد شويه، واجي مصفيه الميه دي، لان طبعا بتبقى ميه الغلي طبعا فيها مراره وكده. وبغير له الميه مرتين، ميه ساقعه يعني، من ميه من الحنفيه تكون ساقعه كده، بغيرها له مرتين عشان المراره دي. وبعد كده بملحه. طبعا الملح مش حسب ما اقولك حطي 5 معالق ولا 4 معالق، انت بتحطي معلقتين وتقلبي وتدوقي الميه المالحه خلاص. عايزه معلقه كمان يعني، على حسب ما بتدوقي طعم الملح. مش هينفع اقولك 5 معالق 4 معالق والكلام ده، لان انا هنا عامله اقل من النص، عامله اقل من النص كيلو بحاجات بسيطه. تمام. بصوا بقى هنا البانيه الشاورما كده، حطيت حبه زيت ونزلت كده بالشاورما تاخد صدمه، واول ما كده لونها يغير معايا هنزل بقى بالفلفل الالوان. انا هنا ما حبيتش احط بصل، علشان مش مستحب يعني ايه احط بصل. اول بقى ما تاخد الصدمه كده اجي نازله على طول بالفلفل الالوان. طبعا انت حابه تحط بصل، بس انا ما بحبش احط بصل يعني مع المكرونه اللي هي بالكريمه البيضاء. تمام. سايبه بقى هنا كده المكرونه بتتسلق زي ما انتم ما شايفين كده. انا سلقت المكرونه، وهنا بعمل الشاورما، وعايزه اقول لك طعمها تحفه جدا. انا هنا كنت كانت محتاجه ملح شويه، فبدل ما احط ملح رحت حاطه مكعب شوربه ماجي. تمام كده. حطيت مكعب مرقه يعني، قلت يدي طعم احسن، كده كده في ملح ويدي طعم احسن كمان للشاورما. طبعا الشاورما دي تعمليها كده في سندوتشات، او في عيش كده، او جنب حبة مكرونة او حبة رز كده، اللي هي الرزة ورزة دي، بتبقى طعمها حلو قوي. بصوا بقى هنا حطيت اللي هي كريمة الطهي يعني، اللي بتشتروها في منها للحلويات وفي منها للطبيخ، اللي هي الشاورما والحاجات دي والمكرونات. حطيت نصها كده مع الشاورما، وزي ما انتم شايفين بصوا، بصراحة هي بتغير طعم الاكل، بتخلي طعمه تحفة كده، اكنك عارفة انت قاعدة في مطعم حلو كده. هي كده بتغير طعم الاكل، بتخليه طعمه تحفة يعني. كان عندي بقى هنا زيتون طلعته برضه عشان احط احطه مع بعض مع المكرونة. وبس كده بقى رحت بقى مصفية المكرونة زي ما انتم ما شايفين كده،
واول ما اتصفت من الميه رحت بقى حاطه عليها الشاورما، وكمان بقى رحت ضايفه عليها الكريمه والزيتون، وكانت طعمها تحفه بجد. كانت طعمها حلو جدا. طب لو انت بقى ما عندكيش كريمه الطهي تعملي ايه؟ البديل بتاعها بقى بيكون معلقتين دقيق كبار عليهم معلقتين سمنه. تمام كده. واللبن بقى ايه، نص كيلو لبن، كيلو الا ربع كده. وبتسيبيهم يعني اول بقى ما السمنه كده مع الدقيق كده يتحمروا كده، يتشوحوا شويه، تيجي نازله بقى باللبن. واول ما يتقل تيجي قافله عليه على طول علشان خاطر ما تتقلش قوي. خليها يعني عارفين انتوا كده ما بين التقل شويه والخفيفه شويه، يعني كمان تبقى اخف من البشاميل. تمام. بصوا الطبق تحفه بجد، طعمه كان حلو جدا جدا، كان طعمه حلو. بصوا، لو جربتي بقى المكرونه دي على طريقتي كده ابقي قولي لي رايك فيها، اكتبي لي كده في كومنت. وعايزه اقول لك بقى ان هي بيبقى طعمها احلى واحلى لو بتجيبي الكريمه دي، بتبقى تحفه حلوه جدا جدا. وده بقى كان الفيديو بتاعنا النهارده. عملنا مع بعض حاجات بسيطه خالص كده في المطبخ. يلا بقى قومي كده، لو عندك اي حاجه قومي خلصيها. وكمان ما تنسينيش في اللايك، اهم حاجه عايزاكي تحطي لي لايك كده، تفرحيني بلايك، مش هتخسري اي حاجه بس هتساعديني انا باللايك. وكمان تحطي لي كومنت كده تشجعيني بيه، وكمان تقولي لي ايه رايك في الفيديو. وده بقى كان الفيديو بتاعنا النهارده. يا رب الفيديو يكون عجبك، ولو عجبك بقى الفيديو ما تنسينيش باللايك، وطبعا طبعا تشرفيني في قناتي، واشوفك على خير في فيديو جديد.